هذا اكو واحد بالسعودية، واحد بالسعودية يخاطب واحد من جماعتنا بالانترنت، قال له انتم الشيعة كذابة. قال له شلون؟ قال له تقولون فاطمة الزهراء سلام الله عليها ضربوا عليها الباب بالبسمار طب الضلحة، وين اكو بسامير قبل؟ قال له كان منعوا الوالدين، نوح بيش لزق السفينة بأميري. فإلى هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في السعودية، هيئة للمنكر مسوين الجماعة، وهي شغلتهم مكيسة وبيهليك، من تزور النبي وتبوس الضريح تلزم الشباك ويضربك بديك، لا تبوس القبر، لا تشترك يا حاج، شلون عين انصخل ويصيح عليك، ادري ابوسن ياهو محمد وهاب، شلون ابوسن قائد السفلية، كون هفه براسه بن عالي المعاد، على راسه وراس ابن تيمية. هيا للمنكر مسوين الجماعة، وهي شغلتهم مكيسة وبيهليك، من تزور النبي وتبوس الضريح تلزم الشباك ويضربك بديك، لا تبوس القبر، لا تشرك يا حاج، شلون عين انصخل ويصيح عليك، ادري ابوسن ياهو محمد وهاب، شلون ابوسن قائد السفلية، كون هفه براسه بن عالي المعاد، على راسه وراس ابن تيمية. وفتوى عندهم لا تشاهد اي قناة الا وحده يستحب تنظر عليها بامر من مولانا، ولان مال سعود هاي حللوا روتانا. وفتوى عندهم ابد للزوره نبيك، عين الروتانه ساعة وهزز بجسمك وديك، يعني اذا ترتاح كلش مش حتقدر انت حتغمض. كلكم شايفينه طلع. فتوى عندهم حرموا تلطم الشيعة وحللوا رقصه الدحه، يعني يصعد شيخ منعتهم كبير والجماعة يصفقوا له ويرقص على البعير. وفتوى عندهم بالدراسة كون دشداشه قصيرة، واذا 5 سنين تدرس كفها سويها لركبتك، يعني اذا مجتهد عندهم مصله بس لفها برقبتك. وفتوى عندهم دير بالك تبتلس تسوي زلاطه، الطماطه خيار ما يصير التجامع، حسب راي الشيخ مالتهم حناطه، قل له انت بربك احكي شفت يوم خياره تغمز للطماطه. وفتوى عندهم لابن جبرين السخيف ذبحوا اهل الحسا كلهم واقتلوا اهل القطيف، لان شيعة على ذولا، يعني ذولا مشركين وكل ذنبهم تدري شنو؟ شي يحبون الحسين. ان شاء الله هسه نجيكم مثل جيت 40 13 مليون تمشي الزور ابو القاسم وآل الطاهرين، يعني شردوا لان كلش قافلين، اللي يحصل شرده يشرد لو يسوي بشكل جده. ذاك ابن العاص لما شاف امير المؤمنين.